أهلا وسهلا أعزائي، ومرحبا بكم في الدرس رقم 13 من سلسلة دروس فرنسي فاسيل. معكم عصام مغفول، أستاذ اللغة الفرنسية وخريج المعهد الفرنسي للغات. في الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا الفرق ما بين المذكر والمؤنث في اللغة الفرنسية، c'est-à-dire la différence entre le masculin et le féminin en langue française. ارتأيت أنني ندير هذا الدرس لأنني وصلوني بزاف ديال الرسائل من عند متتبعين قناة فرنسي فاسيل عندهم خلط بين لو ماسكولين و لو فيمينين، لذلك ارتأيت أنني ننشأ هذا الدرس. ألوغ خليكم معايا، سنعود بعد هذا الفاصل الصغير. Alors, على بركة الله نبدأ الدرس. La première chose que vous devez absolument savoir, c'est que la lettre E représente le féminin en français, d'une manière générale. يعني أول حاجة خصكم تعرفوا c'est que la lettre E كتمثل لنا المؤنث في اللغة الفرنسية، لكن بصفة عامة. علاش بصفة عامة؟ غادي نشرح لكم بالتفاصيل، لكن من بعد ما نشوفوا بعض الأمثلة. Exemple. Alors, un ami, une amie. Donc, un ami يعني مذكر، كيف ما كتلاحظوا عندنا un اللي كيعبر لنا على المذكر دائما، و une اللي كيعبر لنا على المؤنث دائما. لكن في المؤنث زدنا e في آخر الكلمة كما قلت لكم من قبل. un marocain, une marocaine. زدنا e في الاخر باش نعبرو على المؤنث، يعني مغربي مغربية. un garçon, une fille. كيف ما كتلاحظوا عندنا e في آخر الكلمة، يعني لحد الآن هاد القاعدة سارية المفعول. donc ça fonctionne. Le dernier exemple, un étudiant, une étudiante. Un étudiant, une étudiante. Donc, عندنا E في آخر الكلمة، يعني عبرنا على المؤنث بزيادة E في آخر الكلمة. Alors, attention، كيف ما كتلاحظوا كتبت لكم attention بالأحمر وكبيرة بيان سور. علاش؟ لأن هادشي اللي غادي نقول لكم جد مهم. هذه القاعدة ليست دائما سارية المفعول، يعني بمعنى آخر القاعدة ديال زيادة ديال E في آخر الكلمة ميمكنش دائما تعبر لنا على المؤنث، يعني الأمر ليس بهذه البساطة. فاللغة الفرنسية فهي يعني بحر من الكلمات، فميمكنش نطبقوا هذه القاعدة على جميع الكلمات. غنمشيو دابا نشوفوا بعض الأمثلة اللي غادي تلاحظوا فيها أن هذه القاعدة ليست دائما سارية المفعول، يعني ميمكنش دائما نطبقوها باش نعبروا على لو féminin en langue française. Alors, un fantasme est un nom masculin terminant par E. Donc عندنا un fantasme est un nom masculin. باش عرفنا masculin فعندنا هنايا ان، فيما تشوفوا ان عرفوا بلي كنهضروا على المذكر، لكن كيتسالى ب او. دونك القاعده ليست ساريه المفعول في هذه الحاله هذه، يعني ماشي دائما ممكن نزيدو او باش نعبروا على المؤنث. ففي هذه الحاله عندنا اسم مذكر لكن il se termine par e. هادشي من جهه. من جهه اخرى عندنا une définition est un nom féminin ne terminant pas par E. يعني عندنا اسم مؤنث باش عرفناه مؤنث حيت عندنا une مي ما كيتسالناش ب E. دونك ماشي دائما غير تشوفوا واحد الاسم مؤنث تقولوا راه خصو يتسالى ب E في آخر الكلمة. دونك القاعدة ليست سارية المفعول حتى في هذه الحالة هذه. ألوغ أنا متأكد في هذه اللحظة هذه غادي تكونوا كتسائلوا مع راسكم وتقولوا
قال لنا عصام في الأول ديال الدرس أن الاسم المؤنث القاعدة العامة كتقول أنه كيتسالى لنا بأ في آخر الكلمة، لكن ورانا اسم مذكر حتى هو كيتسالى لنا بأ، كما ورانا اسم مؤنث لكن ما كيتسالى لناش بأ. دونك existe-t-il une solution؟ واش كاين شي حل؟ La réponse c'est oui. Il y a toujours une solution. دائما كاين حل. دونك ما عندكم مناش تخافوا. الوغ الحل غادي تلقاوه في هاد لا ريغل جينيرال، يعني هاد القاعدة العامة اللي غادي نشرح لكم دابا. Les noms qui se terminent par mon, âge, isme sont généralement masculins. يعني فين ما تلقاو شي اسم لا تيرمينيزون ديالو mon, âge, isme فا اوتوماتيكمون غادي يكون اسم مذكر. هادشي بالنسبة لو نون ماسكولين. اما بالنسبة لو نون فيمينين فالقاعدة كتقول les noms qui se terminent par ion, et, ik, t, i, war, ur, ad sont généralement féminins. دونك إلا طبقتو مزيان هاد القاعدة العامة سواء بالنسبة للمذكر سواء بالنسبة للمؤنث فغتكونوا حيدتيو عليكم واحد 90% باش يمكن لكم تعرفوا بسهولة واش سي ان نون ماسكولين ولا سي ان نون فيمينين. دونك حاولوا ما امكن تحفظوا هاد لي تيرمينيزون هادو سواء بالنسبة للمذكر سواء بالنسبة للمؤنث. نوتي بيان، فهادشي اللي غادي نقول لكم فهو جد مهم. Évitez strictement de traduire les mots du français en arabe pour connaître leur genre. يعني يجب أن تتفادوا قطعا ترجمة الكلمات من الفرنسية إلى العربية لمعرفة نوع الاسم، هل هو مذكر أو مؤنث. ألوغ علاش كنقول لكم هاد الهضرة هادي؟ فهنالك العديد من الأشخاص مثلا ما تعرفوش لو جونغ دو نون واش ماسكولين ولا فيمينين، يعني في اللغة الفرنسية كينوضو كيترجموها اللغة العربية. نعطيكم مثال، مثلا بالون، شي واحد ما عرفهاش واش ماسكولين ولا فيمينين، غينوض غيترجمها للعربية غادي تعطيه كرة، فكرة في اللغة العربية فهي مؤنث، مي بما انها مؤنث فهادشي ما كيعنيش انها مؤنث في اللغة الفرنسية. دونك ما يمكنناش نقولو اون بالون، نورمالمون اون دوا دير ان بالون. دونك هاد القاعدة ما كايناش، يعني ترجمة الكلمات من اللغة الفرنسية إلى العربية لمعرفة نوع الاسم فهي خاطئة تماما. الوغ قبل ما نساليو الدرس غادي نخلي لكم واحد التمرين اللي خاصكم تعرفوا من خلاله نوع الكلمة واش ماسكولين ولا فيمينين. اي laissez vos réponses en commentaire، يعني خليو الأجوبة في كومنتير. بون كوراج. فوالا خوتي وصلنا لنهاية الدرس رقم 13 من سلسلة دروس فرونسي فاسيل. إلا كنتي أول مرة كتدخل القناة فأدعوك إلى الاشتراك لبدء رحلة التعلم من الصفر إلى الإتقان إن شاء الله. ولا عجبك محتوى الدرس فما تنساش تخلي لايك وتعليق لتحفزنا باش نعطيو أكثر وأكثر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.